السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. عواشر مبروكه وعيد مبارك. واخا هذا الفيديو تنزل معطل ولكن ماشي مشكل. ديت لكم بهذه الصورة ديال الحنة اللي 3 سنين ما درتهاش صراحة وتوحشتها بزاف بزاف. مشيت انا وبنتي على واحد السيدة تبارك الله على بنت باقا غير صغيرة ما شاء الله. شوفوا تبارك الله ايديها كي دايرة غزاله ما شاء الله غزاله. مهم كما العادة درنا في الصباح، جمعنا اللي غيتجمع، قادينا اللي غيتقاد، ومشينا قادينا الفطور ومشينا فطرنا في دار السي محمد. وريتكم غير لقطات، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. هذا هو الفطور ديالنا كما كتعرفوا في جميع الاعياد ضروري كيكون هذا الفطور وما كيخلاش من اي طبله مغربية تبارك الله ما شاء الله. كيكون الفطور مغربي 100%. مشينا فطرنا، من بعد نضنا قادينا الغدا. الغدا راه كما كتعرفوا في اي دار وفي اي مناسبة، ماشي في اي مناسبة بالخصوص الاعياد ضروري ما كنديروا الكسكسو. ما درناش بالجمعة كما كتعرفوا، العيد جا بالسبت، يعني بقى هذاك بلاصة الكسكسو نهار الجمعة درناه نهار السبت. وريتكم غير لقطات خفيفة ظريفة ديال الكسكسو، راه déjà انا حاطه لكم كسكسو شحال من مرة. المهم غير لقطات، وجدنا الغدا ديالنا، قادينا كما قلت لكم اللي غيتقاد، تسنينا الناس اللي غادي يجيو ويتغداو معنا. ما صورتش لكم les détails وما يمكنش ليا نصور الناس ما كيبغيوش يتصوروا، اغلبية ما كيبغيش يتصور. المهم كل واحد حر. وجدنا كسيكسو ديالنا، درت اللحم، العطريه، البصله واللحم درت معاه الحمص لان الحمص كيبغي شوية الطياب. حطيت كلشي كيتشحر مزيان مزيان، تقريبا واحد 15 دقيقة كيتشحر صافي. وزدت عليه الماء بطبيعة الحال مغلي باش ما البصله ما كتقصحش ودغيا كتطلع فيه الغليه، ما كتبقاش تسنى واحد الساعة باش يسخن الماء. صافي كما كتشوفوا غادي نسد عليه واحد شوية حتى يغلى. صراحة كنت بغيت نصور كسكسو كامل ولكن ما صورتوش، اكتفيت بهاد القيطات الصغيورين. صافي هنا ملي طلعت لي الغليه درت الخضرة اللي كتحتاج الطياب اللي معروفة، هاد les choux، اللفت، الحمص، كلهم درتهم هادو في الاول. وصافي خليته كيطيب وكنمشي نجمع شوية وكنجي نقاد شوية. خديت هنا السميده ديالي دهنتها بالزيت كاملة. هنا واحد النصيحة للبنات اللي كيقولوا لك بعض المرات كيعجل ليهم كسكسو او السميده، حتى انا هنا كندير غير السميده ما كنديرش كسكسو، السميده الغليظة هي اللي كندير، كندهنها كاملة بالزيت صافي كنخليها. راه déjà حاطه لكم فيديو دابا نخلي لكم الرابط ديالو. هنا راه زرب زرب في الاخر بقينا زرب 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 قاديت القصريه ديالنا، وهذه هي القصريه ديال كسيكسو ديال الزربه ديال السرعة. المهم من بعد ما تغدينا وخرجنا، احنا دابا خارجين من بعد ما فطرنا وتغدينا، بغينا نخرج نديرو واحد الدورة ونزوروا الحباب ونصور معكم ان شاء الله فين غنمشيو وعند من غادي نمشيو وكيفاش كيدوز النهار ديال العيد. بقاو معنا ان شاء الله حتى الاخير. صافي هنا مشينا شدينا طريق العين السبع، مشينا لدار خويا جلسنا معاهم واحد شوية، باركنا اليوم العيد. من بعد جلسنا معاهم، راك عرفتوا انا ما غاديش نقدر نصور كما قلت لكم الناس ولا الدار ولا شي حاجة ما غاديش نقدر نصورها. هنا غاديين شادين الطريق ديال l'autoroute كما كتبان لكم الدنيا خاوية، كلشي مسافر، كلشي مع العائلات، مع جات مع هكا مع السبت والحد والاثنين، اغلبية ما خدمش الاثنين. صافي كاين اللي خرج على كازا. المهم هنايا كما قلت لكم مشينا عند الاخ ديالي ومشينا عند واحد الخالة ديال السي محمد، شفناهم جلسنا معاهم شوية صافي. ومن بعد بقينا كندورو ومشينا في الليل la côte. انا غنصور لكم شي لقطات. انا عاد قلت لكم المهم راك عرفتوا النهار ديال العيد كيكون غير زيارة ديال الاحباب. انا ولا فرقه ما غاديش تسمع الصوت، ما غاديش تسمع الصوت. قلت لكم المهم النهار ما صورتش بالنهار، غير شوية ديال الطريق حيت مشينا شفنا الحباب والاصدقاء، ما يمكنش نصور الناس وصافي. جينا هنايا عارف سميت هذا Market Place. Place. ثاني مرة واقيلا. مول انفا بلاسي. هاد المول اول مره، ماشي يا ربي، ثاني مره جينا. شحال هذا؟ علاش كضحكي؟ لا، ماركت بليس. ماركت بليس. كنا جينا شحال من عام هذا، دابا عاد جينا في هاد الايام ديال العيد. تبارك الله كتكون الدنيا متحركة وكاين ما يتشاف ولا زعما شنو هادو، المحلات محلولين و les promotions كاينين. المهم كما كتشوفوا هاد البلاصة اللي ما كيعرفهاش، هذا ثاني مول من بعد مروكو مول. صافي. ثاني مول من بعد مروكو مول، ياك؟ ما عرفتش كيبان لي مول، كتبان شي حاجه. كتبانتي. كمان انا ما بينيش خوتي، انا خلينا نشوفوا المنظر بالليل كي داير. ولاو ال bad boys. دابا مزيان. من دوق. دابا حاولت نصور لكم شي حاجة في الليل. واش ما المهم حنا دابا صورنا لكم هادشي، بقاو مع الفيديو كامل حتى الاخير، ما تنساوش like وتعليق زوين باش الصوت مشى مع البرد، الصوت مشى يا سبا، الجو سخن، صافي الحوايج سخان. هبطنا هنا، طلعنا هنا، مشينا هنا، مشينا هنا. حتى 65. عرفتوا هذا المول ما عمرني ما درتو كامل صراحه، كندخل لداخل واحد شوية و déjà مشيت ليه غير مرة واحده، يعني هاد الجناب ديالو عمرني ما وصلت ليهم ولا درت فيهم. صراحة غزالين خصوصا بالليل، روعه روعه، عجبني لنا المنظر. اولا يمكن داروا لي تغييرات، ما عرفتش بالضبط، انما صراحة عجبني حيت اول مرة كنجي ليه بالليل. واعر. بانوا لي تا اوطيلات هنا، دابا نوريهم ليكم. شوفوا هنايا ال calme، هنايا هاد لوطيلات كالمين جا en face مع البحر. ماما، عرفتي؟ لا، في الدروج، في الدروج، في الدروج. هذه هي اللي قلتي باسات ذاك الباركو فين جالسين، دوك اللي جالسين بحال الجنيبان، دوك هاد الشجيرات زوين العساس. سربي شنو بزاف.